شكرا جزيلا يا أستاذ منى، محاضرة غنية وجميلة ومشبعة، يعني حاجات كتير جدا ما كناش نعرفها وعرفناها. ربنا يخليك وتعيش وتعلمنا. تعيش. دكتورة ريتا اتفضلي. ميرسي أبونا جدا على المحاضرة. احنا المرة اللي فاتت وقفنا فجأة لأن الإنترنت اتقطع، وكنت عايزة أسأل سؤال محيرني لغاية دلوقتي. قلت أبونا أنت قلت كان في الكنيسة أسرار كتير، دي 30 سر، وبعدين بقوا 7 أسرار في القرن ال 12، والسبعة بقوا 7 بس في الكنيسة الشرقية في القرن ال 15. أنا عايزة أعرف إيه الأسرار الكتيرة دي، يعني كان في أسرار إحنا ما نعرفهاش ولا إيه؟ ومن إمتى الكنيسة الشرقية بتفولو الكنيسة الغربية؟ يعني إحنا لوحدينا بنعمل أسرار لوحدنا. من إمتى إحنا يعني الكنيسة الغربية يبقى عندهم 7 بس في القرن ال 12 وإحنا ناخدهم منهم؟ الحقيقة مش بناخدهم من الكنيسة الغربية مباشرة. اللي بيدرس كويس قوي تأثير الغرب على الشرق بيلاقي إن الغرب يعمل ممارسة معينة تنتقل إلى الكنيسة البيزنطية، وبعد عدة سنوات تنتقل من الكنيسة البيزنطية إلى الكنائس الشرقية إلى الكنيسة القبطية. ده في معظم الحالات، مش في الأسرار بس، ده في تعليم الإيمان نفسه. انتقل تعليم غربي إلى الكنائس الشرقية من دون ما حد يدري، وكان السبب في هذا كتاب الكاتيشيزم، بس بينتقل ببطء شديد. فمن شدة البطء ما حدش بيقدر يعين أو يحدد متى انتقل هذا الأمر من هنا إلى هناك. لكن التاريخ بيثبت أن القديس فيكتور في القرن ال 12 الميلادي عدد أسرار الكنيسة طلعهم 30، ولكن بعد كده في واحد اسمه بطرس لومبارد، ده مشهور جدا في التاريخ، أسقف باريس، ده من 1100 إلى 1160 صفى ال 30 سر خلاهم 7. تنت البذرة مرمية، البذرة اللي عملها بطرس لومبارد تنتها مرمية في الأرض كده لحد نص القرن ال 15. شوف فرق قد إيه؟ جه مجمع فلورنسا قنن إن الأسرار 7. يعني كانت الأول محاولات، واحد بيعد 30 والتاني خلاهم 7، دراسة يعني. بعد 4-5 قرون يجي مجمع غربي يقنن اللي اتعمل ده، حطوا قانون بقت 7، وبعدين يتنقل هذا القانون من الغرب إلى الشرق، فما تحددش أسرار الكنيسة 7 في الشرق إلا في أوائل القرن ال 15. دي مش حاجة فريدة، يعني ده مش موضوع شاذ، ده في أمور كثيرة حصلت في هذا النهج يعني. معلش يا ابونا، قدس ابونا، يعني لغايه القرن ال 15 الكنيسه الشرقيه كنيستنا القبطيه كان عندها شويه اسرار وهم مش عارفين ان هم 7 ولا 30، ولا ما كانوش عارفين كم السر عندهم؟ لا مش عارفين. احنا بنمارس أسرارنا من ساعة ما الكنيسة نشأت من غير ما نعد. يعني مثلا رسامة الرهبان، هل دي حاسبينها سر ولا لا؟ ما عدوهاش. تكريس الهياكل والمذابح والمعموديات، ده حسبوه سر ولا لا؟ ما عدوهاش. صلاة اللقان، ده سر ولا مش سر؟
في نهاية صلاة اللقان طلبة بتقول، بتتوجه للمسيح: نشكرك أنك اديتنا يعني نحن نكمل هذا السر. فالصلاة بتقول كده إن ده سر، لكن إحنا ما عدناش اللقان سر، وهكذا. فإحنا كنا بنمارس ممارسات طقسية كثيرة من غير ما نعد. عشان كده الكنيسة البيزنطية لما لقت في موضوع تقنين الأسرار بسبعة، ولقت عندها صلوات أخرى كتيرة مش عارفة تسميها سر، مع إنها مهمة جدا، لأنها صلوات مهمة في الكنيسة. فراحت عملت اختراع كده جديد، سمت دي الصلوات السرائرية، والتانية اللي ما دخلتش ضمن السبعة سمتهم الصلوات التقديسية. وقعدنا بقى نقسمها، دي تقديسية ودي سرائرية وكده، لكن ما كانش الطقس كده زمان. ابن كبر في كتاب مصباح الظلمة وإيضاح الخدمة اللي كتبه سنة 1321 ميلادية، اللي بيعتبر موسوعة طقسية في الكنيسة القبطية، كان بيتكلم عن أسرار الكنيسة كلها من غير ما يعدهم. الرقم 7 ده عمل ربكة في الكنيسة لما اتكتفنا بالرقم 7، بقت الأسرار 7، والأعياد السيدية الكبرى سموها كبرى بقت 7، ما كانش في حاجة اسمها كده. وأعياد سيدية صغرى بقت 7. الصغرى يعني إيه؟ يعني هل خميس العهد يعتبر عيد سيدي صغير اللي المسيح أسس فيه سر الإفخارستية؟ ده اسمه خميس العهد الجديد، يعني اليوم ده اتقسم فيه التاريخ إلى عهدين، قديم وجديد، ده اسمه صغرى. والملابس اللي بتاعت الكاهن 7 قطع، والأنديل يكون 7 أناديل، وفي الجمعة العظيمة يحطوا 7 مجامر، 7 7 7 7 7. ولم يكن الأمر هكذا في الطقس القديم. قبل القرن ال15 ما كانش عندنا رقم 7 في كل حاجة. كان عندنا ممارسات بنمارسها عادي بس من غير ما نعد. شكرا يا أستاذ منى، شكرا جدا. العفو.